السلام عليكم. وصلنا لا كيستيون نيميرو 2 اللي هي هذه كتشوفوها. دونك لا كيستيون نيميرو 2 مناش من ليكزامان بلان ديال لوبتيك جيومتريك. تري بيان. دونك لا كيستيون نيميرو 2 كيقول لي اون كونسيدير ان ديوبتر كيما كتشوفوها ها هي. On considère un dioptre plan séparant deux milieux d'indice in1 et in2 avec in1 inférieur à in2. قال لي la question quelle euh, quelle est la relation qui définit l'angle de réfraction limite lambda. هنايا قال لي veuillez choisir une réponse. غادي نختاروا جواب واحد. très bien. هنايا ها هما الاقتراحات و فوالا. très bien. دونك غادي نشوفوا حنايا يعني غادي نرجعوا هنايا خاصنا نعرفوا لا ديفينيسيون ديال l'angle de réfraction limite. l'angle de réfraction limite عندها واحد لا ديفينيسيون غادي نناقشوه مزيان و ابري غادي نجاوبوا على هاد لا كيستيون. فوالا هنايا دونك شوفوا معايا. دونك angle de réfraction limite. angle de réfraction limite عندها واحد لا ديفينيسيون شنو هو. est un angle pour lequel le rayon incident arrive à la surface du système optique avec un angle de 90 par rapport à la normale. Voilà donc très bien. donc définition اللي هو واضح. غادي نعاود تاني نناقشوه مزيان. دونك شوفوا معايا قال لك باش بطبيعه الحال لونغل دو ريفراكسيون فين كتكون لهاد الجهه هادي. دونك ها هي اولا هذا هي اش تكون هذه هي لا سيرفاس ديال السيستيم اوبتيك. دونك انا هنايا السيستيم اوبتيك اللي عندي هنايا شنو هو ايتان ديوبتر اللي هو اللي هو شنو قال لي هنايا dioptre اللي هو بلان. دونك ان dioptre بلان. تري بيان. فوالا دونك هذا ان dioptre بلان. غادي نخدم على غادي نجبد لونغل دو ريفراكسيون ليميت بطبيعه الحال غادي تكون لهاد الجهه. دونك غادي تكون لهاد الجهه ما غاديش تكون لهاد الجهه حيت انا هنايا غادي نخدم على اساس انه غادي يجي عندي واحد الغيون من هاد الجهه هادي. واضح. دونك من هاد الجهه غادي يجي واحد الغيون. تري بيان. شوفوا معايا مزيان. لونغل هاد التعريف هذا قال لك باش تحصل على يعني لونغل دو ريفراكسيون باش تكون عندك يعني بطبيعه الحال. شوفوا معايا يعني انا هنايا مثلا كنطلق واحد الغيون مثلا كيجي هكا مثلا مثلا نعتبروا بحال نيت هاد ستيلو هذا اعتبروه بحال شي غيون. ها هو غيون جاي يعني بطبيعه الحال انا كنسلط لي غيون او لا كندير لي غيون على هاد الشكل هذا يعني كنطلقهم يعني جهه هاد الجوبت هذا. من بعد ما بطبيعه الحال غادي يدوزو يعني غادي يطرى عليهم واحد لا ريفراكسيون واحد الانكسار. فبالتالي عاوتاني غادي يكملوا على حساب هذا على حساب مثلا كاين اللي غادي يكون هكا يعني فوالا. دونك غادي نحاول نمثل. كاين مثلا اللي غادي يدوز مثلا هكا يعني واحد الغيون اللي غادي يجي هكا. كاين اللي غادي يكمل هكا. كاين اللي غادي يدوز هكا على حساب يعني انا داك الغيون اللي غادي يخرج. واضح. دونك انا كيفاش دابا غادي نتحكم انا في لا سيتوياسيون ديالي. انا دابا علاش كنقلب على لونغل لونغل ليميت دو ريفراكسيون. انا باش نحصل على لونغل ليميت دو ريفراكسيون خاصني شي شروط على داك لو غايون انسيدون. هادشي فاردو عليا يعني باش نحصل على لونغل دو ريفراكسيون ليميت خاص واحد الشرط على لو غايون انسيدون. دونك لو غايون اللي غادي يدخل ما غاديش يدخل يعني كيما عجبو راسو لا خاصو يدخل بواحد الشرط. هذاك الشرط حنا اللي كنفرضوه عليه باش نجبدو لونغل دو ريفراكسيون ليميت. حيت لونغل دو ريفراكسيون ليميت باش تحقق عندك باش يعني لونغل اونتر هاد يعني هاد لا نورمال. هادي هي لا نورمال درتها بهاد الخط المتقطع باش تكون عندي يعني ديك لونغل ما بين هاد لا نورمال وداك الغيون اللي غادي يخرج اللي انا باقي ما كنعرفوش دابا. دونك ما كنعرفوش وانما كاينه طريقه باش نجبد هذاك الغيون اللي غادي يخرج. واضحه العمليه. هنايا شوفوا معايا كما قلت لكم هنايا. دونك كما قلت هذا الشرط على ديك هذا الشرط على داك الغيون اللي غادي يدخل يعني اللي غادي يجي ليا بطبيعه الحال. انا اعتبرت هذا هو يعني هذا هذه هي النقطه فاش غادي نسلط الغيون. واضحه العمليه. دونك هاد النقطه هذه اشنو غادي نعتبر لا شوز سويفونت هو ان الغيون اللي غادي يجي خاصو يجي ب 19 باردون ب 90. دونك 90 هي لونغل باش غادي يجي. واضحه العمليه. تري بيان. باش نمثل هذا كيفاش دابا غادي نمثل هذا الغيون فهنايا باش يجي. دونك باينه الوضعيه انه غادي يجي غادي يجي كونفورميمون او لا مطابق مع هاد لا سيرفاس هادي. دونك غادي يجي هكا الغيون غادي يطلع هكا. غادي نمثلو ابري نناقشوا معكم. شوفوا معايا دابا هاد الغيون اللي مثلت ها هو مثلتو.
دونك مثلته بالخضر كنظن انه كيبان. دونك هذا لا سيرفاس ديال ديال يعني هذا هو الديوبتر بلون. ها هو لانديس كاين ان هنايا وهنايا ان كما قال لي، وقال لي ان ان راه صغر من ان كما قال لي. تري بيان. الوغ على قبل هادي دونك درت هذا بطبيعه الحال. شوفوا دابا قال لك انه لو غايون انسيدون، قال لك باش تحصل على لونغل دو ريفراكسيون ليميت هنايا خاص تكون عندك واحد الشرط. شنو هو هذا الشرط؟ الشرط هو ان الغايون اللي غادي يجي يعني لو غايون انسيدون اللي غادي يعطيني ديك لونغل دو ريفراكسيون خاصو يجي باش بواحد لونغل اللي هي 90 درجه. شنو المعنى ديال 90 درجه؟ 90 درجه كنحسبوها من لا نورمال. دونك ها هي لا نورمال على هاد لا سيرفاس، دونك في هاد لو بوين واضح. دونك فين هي لونغل اللي هي 90 درجه؟ هي هادي. دونك هي هادي ما بين هاد لا نورمال. بطبيعه الحال هاد الغايون هذا نقدر عاوتاني نسلطو من الفوق يعني يجي هاد الغايون، ولكن دائما الشرط اللي خاصو يكون خاصو يعني يعطيني لونغل ديال 90 هي ما بين يعني ما بين لا نورمال وهاد لا سيرفاس هادي. واضح يعني انه كيجي منطبق مع هاد لا سيرفاس. واضحه العمليه بحال الا كنشدو واحد الليزر وكنطلقوا واحد الغايون يعني كيجي مع هاد لا سيرفاس ديريكت. يعني حنا من بعد ما وفرنا هاد الشرط هذا يعني جبنا درنا هاد العمليه هادي، حنا دابا كنفرضوا على الغايون اللي غادي يخرج. دابا الغايون اللي غادي يخرج اشنو غادي يخرج؟ خاصو يخرج معاياش، خاصو يخرج بواحد لونغل. هذيك لونغل ما بين اش غادي تكون؟ ما بين داك الغايون ولا نورمال. ديك لونغل هذيك اشنو غادي تكون؟ هي لونغل دو يعني لونغل دو ريفراكسيون اللي هي ليميت اللي كنقلب عليها. الوغ شوفوا معايا مزيان. دونك دابا راه واضح. ها هو الغايون كما قلت لكم فرضت عليه هاد العمليه هادي باش تعطيني هنايا 90. دونك هنا غادي نمثلها 90. الوغ شوفوا معايا مزيان. هاني دابا في هاد مثلت يعني الغايون كيفاش غادي يخرج. دونك شوفوا معايا دائما كما قلت لكم انه الشرط اللي باش تجبدوا لونغل دو ريفراكسيون ليميت اشنو اللي خاصكم ديروا؟ خاصكم ضروري تفرضوا على هاد الغايون تجيبوه ب 90 درجه. يعني هاد الغايون هذا خاصو يجي تفرضوا عليه انه يجي ب 90 درجه. دونك ها هو جاي ب 90 درجه. دونك اشنو هو المعنى ديال 90 درجه؟ يعني انه غادي يجي معاياش مع لا سيرفاس ديال الديوبتر اللي عندكم. ها هي لا نورمال على لا سيرفاس، هي لا سيرفاس هي هادي اللي مثلت بالزرق هي الاولانيه. فبالتالي هذه هي لا نورمال الخط. دونك هانتوما سميتها لا نورمال على سيرفاس في هاد لو بوين هادي كيجي ب 90 درجه. دونك ها هي 90 درجه ما بين هاد لا نورمال والغايون الخضر اللي قلت لكم طلقتو. بطبيعه الحال راه الغايون راه جاي مع هاد لا سيرفاس. دونك داكشي علاش مثلتو بهاد الطريقه. فبالتالي من بعد ما غادي يخرج باش غادي يخرج دونك ضروري انا فرضت عليه انه يخرج بلونغل دو ريفراكسيون ليميت. دونك هذه هي لونغل دو ريفراكسيون ليميت، ها هي لومدا. دونك صافي هنايا اشنو غادي ندير؟ غادي ندير لا لوا ديال الريفراكسيون. غادي ندير ان 1 سينوس اي 1 ايكال ان 2 سينوس اي 2. ان 1 سينوس اي 1 شنو هي؟ اي 1 هي لونغل باش جاي هاد الغايون. دونك شنو هي لونغل باش جاي؟ هي 90. دونك السينوس ديال 90 درجه هي اش؟ بطبيعه الحال كنعرفوا انها ايكال 1. دونك ان 1 fois 1 égale in 2 sinus I2. دونك sinus I2 في هاد لوكا هي sinus لومبدا. صافي ونخرجوها. الوغ هنايا شوفوا معايا. دونك درنا بطبيعة الحال لابليكاسيون ديال لا لوا دو ريفراكسيون. كنديرو لانديس ديال هاد لو ميليو هذا اللي هو ان 1. دونك ان 1 فوا لونغل دانسيدونس. دونك ان 1 فوا سينوس ديال لونغل دانسيدونس كتساوي لانديس ديال هاد لو ميليو الاخر اللي هنايا فوا سينوس ديال لونغل اللي خرج بها. بطبيعه الحال دائما لونغل كنحسبوها بارابور ا نورمال دائما. يعني هاد لونغل هادي راه كتحسب دائما من لا نورمال، ما تحسبهاش من لا سيرفاس ديال هذا ديال الجوبتر ديال هاد الجوبتر بلون. لا كنحسبوها من لا نورمال دائما. ونفس الحاجه بالنسبه لهاد لونغل هادي كنحسبوها بارابور ا نورمال. تري بيان. دونك هنا كاينه 90 وهنايا كاينه بطبيعه الحال سينوس لومدا. دونك ها هي. دونك سينوس ديال 90 شحال هي؟ 1. فوالا. دونك فوالا حنا توصلنا لا فالور هي هادي. دونك سينوس لومبدا ايكال ان 1 ديفيزي باغ ان 2. تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين. وبطبيعه الحال هادي راه كاينه في الاقتراحات. دونك هي بوحدها هي الجواب الصحيح. فوالا تري بيان. يا الوغ بطبيعه الحال هنايا الا بغينا نحسبو عاوتاني هاد لومبدا كون عطاني هاد ان او ان 2 غادي نحسب هادي وندير. دونك عندي سينوس لومبدا كنعرف مثلا هادي غادي نعرف لا فالور اوتوماتيكمون غادي ندير ارك سينوس. فبالتالي ارك سينوس غادي نحسب منها هادي اوتوماتيكمون. فوالا تري بيان. الوغ جاوبنا على السؤال جوج. نشوفوا السؤال رقم 3. دونك السؤال رقم 3 كما كتشوفوا هنايا. دونك عندي قال لي لا لوميير سو بروباج دون لو فيد
veuillez choisir au moins une réponse. هنايا قال لي الاقتراحات بطبيعة الحال هذا راه جاوبنا عليه الجواب هو sinus lambda égale n1 divisé par n2 السؤال اللي من قبل. دونك هنايا قال لي la lumière n'a pas besoin de support matériel pour se propager في A. في B قال لي avec une vitesse plus faible que si elle se propageait donc dans l'air. دونك هذا بطبيعة الحال راه باين أنه غلط حيت قال لك أنه هنايا قال لك أنه راه لا lumière se propage dans le vide دونك هي كتنتشر فاش في الفراغ avec une vitesse plus faible يعني السرعة ديالو في الفراغ راها صغر مناش que s'il est propagé dans l'air. حنا كنعرفوا أنه السرعة ديالو في l'air راه هي اللي كتكون صغيرة. هو قال لي أنه السرعة في الفيد هي اللي كتكون صغيرة من السرعة ديالو في الهواء. حنا بطبيعة الحال كناخدو السرعة هنايا كنحاولو في هذا في لي زيكزيرسيس كياخدو يعني السرعة ديالو في لاغ هي نفس السرعة ديالو في لو فيد. ولكن إلا بغينا نرجعو عاوتاني لهذا التفاصيل كنلقاو أنه حيت السرعة في الفراغ هي بوحدها اللي كتوصل ديك 300,000 دونك 300,000 كيلومتر باغ سكوند. واضحة العملية اللي هي 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند. واضحة العملية. دونك هي فين كيوصل هاد لا فالور في لو فيد. أما في لاغ لا حيت لاغ كتعرفوا أنه فيه الجزيئات ديال الهواء إلى آخره فبالتالي كيمنعوا هذا. أما بالنسبة في لو فيد الفراغ أشنو المعنى ديال الفراغ؟ ما كايناش المادة ما كايناش لي موليكول ديال شي مادة فبالتالي أن لي غايون كينتشروا بديك السرعة. تري بيان. الوغ هنايا قال لك عاوتاني كوم لو سون بطبيعة الحال كنعرفوا أنه في هذا لا لوميير سو بروباج دون لو فيد كوم لو سون. قال لك بحال الصوت لا بطبيعة الحال الصوت كنعرفوا الصوت أنه ما كتنتشرش فاش في الفراغ. الصوت بطبيعة الحال اللي ديجا شاف ديك التجربة كنظن أنه يعني ديجا دارت في هذا في الثانوية كنظن أنه يعني هذا ملي كدير التليفون كتطلق فيه الصوت كديرو كاين واحد الجهاز كيتستعمل من الزاج فوالا ابخي دونك كدير فيه داك التليفون ديالك مثلا كتطلق فيه شي صوت هذا ابخي كديرو تحت ديك الزجاجة دونك ديك الزجاجة هي كاينة واحد العملية يعني كتم الشفط ديالها من الهواء فبالتالي كتولي بحال إلا كنخلقو يعني لو فيد في الداخل ديال داك الزجاجة. ابخي دونك ملي كنديرو داك التليفون في الداخل وكنطلقوه يعني هو خدام الصوت مي حنا ما كنسمعوش فبالتالي هنايا حنا وفرنا الجو ديال الفراغ في الداخل فبالتالي داك الموجات الصوتية اللي كيطلقهم داك التليفون ما كيقدروش يوصلونا فبالتالي حنا يعني درنا الفراغ. واضح. دونك هنايا هادي غلط وهادي حتى هي غلط. واضحة العملية. هنايا قال لك لا فيتاس 2 دونك هاد لا فيتاس حنا كنعرفوا 3 في 10 أس 8 دونك هادي غلط. دونك الجواب الصحيح هو الجواب أ. دونك لا لوميير n'a pas besoin de support matériel بطبيعة الحال الصوت ما كيحتاج لشي حامل اللي هو مادي باش ينتقل هو كينتقل لراسو في الفراغ. دونك تري بيان. كنتمنى أنه واضح مزيان. الجواب الصحيح هو أ. فوالا التوفيق للجميع. نتلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساوش تبارطاجيو هاد المعلومات هادو القيمة اللي غادي يفيدو بزاف ديال هذا وغادي يفيدو الناس اللي باقي جايين ان شاء الله. بالتوفيق للجميع ان شاء الله.